سورة البلد مكية. سورة البلد مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان. لقد خلق الإنسان. لقد خلقنا الإنسان لقد خلقنا الإنسان في كبد. في كبد. أيحسب أن لن يقدر أن لن يقدر عليه أحد. عليه أحد. يقول يقول أهلكت أهلكت مالا لبدا. مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. أن لم يره أحد. ألم نجعل له ألم نجعل له عينين عينين ولسانا وشفتين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة. فلاقتحم العقبة. وما أدراك وما أدراك ما العقبة. ما العقبة. فك رقبة فك رقبة. أو إطعام أو إطعام في يوم في يوم ذي مسغبة ذي مسغبة. يتيما يتيما ذا مقربة ذا مقربة. أو مسكينا ذا متربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر بالصبر وتواصوا بالمرحمة. بالمرحمة. أولئك أولئك أصحاب الميمنة. أصحاب الميمنة. والذين كفروا والذين كفروا بآياتنا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. هم أصحاب المشأمة. عليهم عليهم نار مؤصدة